إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير أينما حللتم وارتحلتم عبر أقطار العالم، وأجدد لكم الترحاب في فيديو جديد عبر قناتكم الإخبارية المفضلة يو أم نيوز، ولكم منا كل الاحترام والتقدير ونهار مبارك إن شاء الله. فليعلم الجميع لماذا المغرب فضل عدم المشاركة في قرار أممي بشأن الأزمة الروسية الأوكرانية. بكل بساطة لأن بلدنا الحبيب بلد دبلوماسي بامتياز، لا تنطلي عليه مثل هاد الألاعيب. عارفينهم حابكين السيناريو ديالهم، ودابا كيمثلوا على دول العالم الخبط اللي ما بعده خبط. إذا لاش غنصوتوا حنا كاع مادام هما كاتبين السيناريو والإخراج وحتى النهاية. في رأيي الشخصي هذا أحسن ما فعله المغرب، لأن روسيا رغم عدائها النسبي للمغرب لم تستعمل قط الفيتو ضدنا، ولا تجاري كابرانات فرنسا في عدائهم الجنوني للمغرب، بالخصوص أن الغرب هو من يعادي بلدنا الحبيب بدعمه العلني والسري للبوليزاريو مثل فرنسا وإسبانيا وألمانيا وحتى إيطاليا. بل هذه فرصة لإعطاء روسيا والصين تلميح أن المغرب مستعد للوقوف معهم، وهو إنذار للغرب المنافق، وأن المغرب مستقل في قراراته وتوجهاته وسياسته وسيادته. الصراحة تقال أنه أحسن موقف مشرف اتخذه المغرب في أزمة لا تهمه في شيء وليس له فيها مصلحة، بل مرتبطة بالدولتين المتحاربتين اللي هما روسيا وأوكرانيا. وقد أدرك المغرب بذكائه أن أوكرانيا هي اللي بدأت في استفزاز روسيا بتحريض من أمريكا والغرب. فتحية تقدير للدبلوماسية المغربية على هذا التوجه وهذا التصرف. لو كانت تهمهم مصلحة أوكرانيا لغيروا فكرة انضمامها لحلف الناتو وبجملة واحدة باش توقف هذه الحرب. تصرف طبيعي من المغرب. نحن نفضل السلم ولا دخل لنا في النزاعات. نتمنى أن تنتهي هذه الحرب في أقرب وقت، لأن العالم لم يعد يستطيع التحمل. وكيقول المثل المغربي الدارجي: إلى دابزو الفيال في القلتة الضربة المخيرة كتجي في الجران، واللهم نبتعدوا من القلتة واللي هي المستنقع. ومع مرور الأيام بدأت كتوضح الصورة شوية بشوية، وبدأ كيتضح أن أمريكا ربما تكون أكبر مستفيد من غزو أوكرانيا، وهي فرصة لإعادة الأوروبيين لحظيرة الطاعة. علاش لما تكون أمريكا متفقة مع روسيا مثلا؟ حيت حتى فنلندا والسويد خرجوا من الحياد وشاركوا في اجتماع للناتو. أمريكا كتستابق انهيار الاتحاد الأوروبي وكانت كتوجد ليه من زمان، وقلتها في أحد الحلقات. وتقدم الناتو كحامي حصري للأوروبيين من البعبع الروسي. أوروبا رجعت لبيت الطاعة واللعب بدا كيخشان على الأوروبيين. بطبيعة الحال الأمر بدأ في الصياغة، حيث خرجت بريطانيا من الاتحاد الأوروبي وبدأت تحالفات جديدة، والحياة مصالح بين مطرقة بوتين وسندان أمريكا. يا عيني. وهذا ما أكده الأسد ناصر بوريطة، أن المملكة المغربية الشريفة دولة مسالمة وكتدافع عن السلم في كل أقطار المعمور، رغم الاعتداءات المتكررة اللي كطالها من جارتها الشرقية والتي تكن لنا كل العداء، لا لشيء سوى لتفوق المملكة عليها في شتى الميادين وللقبول من الكثير من دول العالم. فالحقد كيعمي الصدور ديالهم. نعم، لقد قامت جارتنا بكل الطرق المقيتة للنيل من وطننا الحبيب ومن وحدتنا الترابية، والتاريخ يشهد على ذلك، لكن انقلب مكرها ضدها فأصبحت تعاني من العزلة والمشاكل العويصة التي لا مخرج منها. المغرب بلد الشرفاء بملوكه وأولياء الله الصالحين، كل من ينوي المساس به إلا وسقط في مستنقع اللعنة والخزي. ليكون عبرة لمن يعتبر. الحياد هو المطلوب، ما دام أن روسيا وأوكرانيا نفسهما محايدين فيما يخص قضيتنا الوطنية الأولى. ومن جهة أخرى لا يوجد
يوجد أي عضو في مجلس الأمن أو الجمعية العامة وقف في صف روسيا، فالأغلبية إما امتنعت عن التصويت بما فيهم حلفاء روسيا التقليديون أو صوتوا لصالح قرارات إدانة موسكو. وهذه الفئة الأخيرة أغلبها أوروبيون أعضاء في الناتو أولا، لكن ظهورهم مسنودة ولديهم ضمانات أمنية من أمريكا وليس مثلنا. نحن من سيضمن الأمن ديالنا؟ لا أوروبا ولا أمريكا ولا غيرهم. قرار سليم وعقلاني ودبلوماسي. تركيا أقرت الأمس بعدم فرض أي عقوبات على روسيا لأن لديها مصالح اقتصادية مع البلدين. كذلك المغرب بهذا القرار نظرا لمصلحة الوطن، وأن قرار غير ذلك لا ينفعه مستقبلا مع الدب الروسي، خصوصا في قضية الصحراء المغربية، حيث غدا ولا بعدو غادي تبرم اتفاقيات بيناتهم وحنا نديو العداوة باطل. روسيا تحسب خطواتها جيدا. نحن أمام ثلاث نظريات: إما أن الغرب يريد أن يستقطب الروس للخوض في حرب تكون فيها أوكرانيا هي الطعم قصد تحقيق أهداف لهم قد تبدو غير واضحة لنا، أو أن روسيا تريد بسط السيطرة ديالها على الموارد الطبيعية في أوكرانيا، أو أن ما يحدث الآن هو فيلم متفق عليه بين الروس والغرب، وهذا أقربها بتفكيري لإعادة توزيع العالم بطريقتهم الخاصة. لهذا فعين العقل والحكمة. المغرب دائما متريث في التدخلات السياسية العالمية، ليس من المتهورين ولا من المندفعين، رزين وموزون في اتخاذ المواقف الصعبة، حر في تعامله مع الجميع بالطريقة اللي كيشوفها مناسبة ليه وفي مصلحته، لأن مغرب اليوم ليس بمغرب الأمس. أما روسيا وأوكرانيا فهما دولتان صديقتان للمغرب، كلتاهما عندهم مصالح معه. المغرب دائما وفي الأصدقاء ديالو وبنفس المسافة، لأن التجربة اللي اكتسبها عبر التاريخ ديالو العريق ساعدته كثيرا في فض النزاعات الدولية والجهوية والمحلية، كما خلاته رائدا في التعامل بكل ثقة وبكل حزم وبكل مصداقية. يشهد على ذلك العدو قبل الصديق والبعيد قبل القريب. تحرص المملكة المغربية على الدوام على تشجيع عدم اللجوء إلى القوة لتسوية الخلافات بين الدول، وتدعو إلى مواصلة وتكثيف الحوار والتفاوض بين كل الأطراف من أجل وضع حد لهذا النزاع، وتشجيع جميع المبادرات والإجراءات لتحقيق هذه الغاية. وهذا يترجم عدم تصويت المغرب لأي أحد من الفريقين، إنه الحياد الإيجابي لكل منهما، وفي نفس الوقت رد الدين وشد العصا من الوسط. فروسيا امتنعت عن التصويت في قضية تمديد بعثة المينورسو في الصحراء المغربية، ولم تستخدم حق الفيتو لعرقلة جهود المبعوث الأممي. هاكو آراء ما فيها حزارة. ولن ننسى مؤتمر الجزيرة الخضراء حين قسموا وفتتوا المغرب بيناتهم 12 دولة وبوساطة الولايات المتحدة. بالنسبة لنا كمغاربة يجب أن لا يغيب على بالنا أن دول الغرب الأوروبي هي اللي استعمرتنا وفتتات التراب ديال الوطن ديالنا إلى أجزاء، كما يجب أن لا يغيب عن بالنا أن الدول الشيوعية والاشتراكية هي من وقفت ضد الوحدة الترابية ديالنا بعد الاستقلال، وهي من دعمت بالسياسة والمال والسلاح والانفصال في وطننا الحبيب. أما الجالية والطلبة بأوكرانيا فالجهود متضافرة لحمايتهم ونقلهم إلى بلدنا الحبيب. حتى هناك من ميسوري الحال المغاربة من وضع الفنادق والمأكل والمشرب تحت خدمة المغاربة، وهذا ليس بغريب. الشعب المغربي كيتضامن في جميع الشدائد. لهذا أفتخر أني مغربي عكس الدولة اللي هك اللي سمحات في ناسها في الكثير من المناسبات إلى أصحاب الطوابير على أبسط الأشياء الضرورية للعيش الكريم في الحديقة اللي هك. ما تهزوا لنا هم وتنشروا الأكاذيب والأخبار الزائفة عن طلبة المغاربة في أوكرانيا. السفير المغربي واقف شخصيا في الحدود الأوكرانية كيستقبل المغاربة والموريتانيين لإرجاعهم إلى بلادهم الحبيب. فشكرا جلالة الملك، الله ينصرك ويخليك لنا. إخواني أخواتي مستمعين الكرام، كلما ارتفعت أسعار النفط والغاز في أسواق العالم إلا ومشى تفكير نظام العسكر في الجزائر إلى ما يمكن أن يشكل ضرر للمغرب. فوفرة الأموال عن التبون والرباعة مقرونة دائما بحبك المؤامرات ودس الدسائس وشراء
القادمة التي من شأنها أن تكون ضد مصالح المغرب. والبا هكذا ابتلينا بأخبث جار على وجه البسيطة. لا أعرف كيف سكت العمامرة ولم يعلن عن مبادرة من الجزائر الشمالية لحل الأزمة الروسية الأوكرانية. يا ليلي، أوروبا نهار المغرب كان واقف البرقعة كلهم وقفوا ضده. اذا المغرب دار عين الصواب، اما امريكا راه اوروبا ولات عالة عليها. اوروبا عطات البطوش الفرصه ياخذ اللقطه في مؤتمر اوروبي رسمي باش يدير السيلفي مع سانشيز. غير ردينا لهم الصرف ولاد بورقعه. المغرب كيتحارب معاهم غير بصواريخ مونامي عابر للقارات. تمكن امس 2000 مهاجر افريقي من العبور الى مليليا المحتله. يا عيني يا ليلي حتى نفهم سبب نباح الاحزاب الاسبانيه. فقيمه السلع المهربه من المدينتين المحتلتين فاق صادرات اسبانيا لاستراليا البالغة مليار و562 دولار. السلع المهربة من سبت المارتيل قبل غلق الحدود الوهمية بلغ 750 مليون دولار. ضرائب مليلية على السلع بعد غلق الحدود تراجعت من 52 إلى 35 مليون دولار. الحياة مصالح كيف كيقولوا هما. إلى هنا إخواني أخواتي ما بقى لي إلا نقول لكم ديما الدق ودق السكوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوش الانخراط في القناة وتفعيل الجرس باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا، وما تنساوش اللايكات وتعليقاتكم وكذا مشاركتكم للفيديو على أوسع نطاق لإعطائنا الكوراج ومجابهة أعداء الوحدة الترابية. دائما المقولة الشهيرة ديالنا لكم المواقع ولنا الواقع. دمتم في رعاية الله.